السلام عليكم. احنا شركة سرعة الغزال، الوكيل الرئيسي بالعراق لماركه سمارت هوم، قدرنا بفضل الله تعالى انه نشارك بمعرض بغداد الدولي للاستثمار والعقارات، وقدرنا نجهز كبار المشاريع السكنية بداخل بغداد بالقطاع الخاص والقطاع الحكومي. من ضمن هاي المشاريع اللي جهزناها هي مشروع داماك ومشروع بدور وحوراء بغداد ودار السلام وغيرها من المشاريع العملاقة. احب انوه على مسالة كلش مهمه، انه احنا باقين لحد يوم الخميس 4/5 بهذا المكان، booth 26 القاعة B. زورونا، ستجدون كل ما يسركم. عندنا عده منتجات جديدة وصلت لنا. اول واهم هاي المنتجات اللي وصلت لنا اللي هو ال PP، هذا الكسر، هذا مخصص للدفن ومخصص للريفتات. شروحات اخرى راح تكون موجودة على ال page الرئيسي الخاص بشركه سرعة الغزال، وكذلك بالبيجات التابعة اللي ماريو السباك.